خاصك ضروري تخدم على راسك براسك. لي فونت واحد البحر. البرودوي ديالك غالي، لا انت حاولتي تدافع البرودوي ديالك انا ما غنشريش، كتخليك انك تنقص عليك داك الوقت كامل ديال التشات، قطعوا عليك، عايروك، رجتاوك وما بغاوش يهضروا معاك، تقبلها بروح رياضيه. الا كنتي نتايا كتبيع بهاد ليسبري بهاد المايند سيت ديال انه كنبيع لك داك الساعه وصافي وسالينا، ما غاديش تمشي بعيد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم مروان إيكغيك زد، وكما وعدتكم كنت قلت لكم غادي نوجدوا واحد لا فيديو ديال واحد لو سوجي اللي هو تري تري امبورطون في اي بيزنس وحتى في لي كوميرسنا، واللي هما لي فونت. باش نتريتيو هذا السوجي هذا كاين معنا واحد الضيفه اللي هي تري سبيسيال، سي كوتش فاطمه، اللي كنشكروك على قبول الدعوه ديالنا وباش تشوفي معنا لي ديتاي كاملين ديال لي فونت. دونك قبل ما نبداو بغيناك ديري لنا اون بوتيت بريزونطاسيون على شكون هي كوتش فاطمه. Alors, salam alaikum, معكم فاطمة زهرة بن سال. Alors, je suis coach et formatrice. Je fais le coaching de vie, coaching de carrière et en même temps formatrice en vente, management et leadership. Alors, شنو خاصني شكون هي في الباك جراوند ديالك، كيفاش زعما شنو كنتي كديري وكنتي عاودتي ليا كيفاش تبديتي لي فونت وشنو هي العلاقه ديالك مع لي فونت. Alors, أنا عندي 12 ans d'expérience في les ventes, sales and business development. donc كيفاش العلاقة ديالي مع les ventes ولا كيفاش حتى وصلت les ventes. كنت قريت هنايا في المغرب، قريت باشلر ديالي في marketing and communication في الياشام في الرباط. من بعد مشيت لفرنسا، قريت ماستر في supply chain management and purchasing. دونك من بعد مني قريت وساليت الماستر ديالي، مشيت التحقت بالزوج ديالي في الامارات في 2007. اي بديت كنقلب على خدمه في supply chain. اي دونك ما لقيتش خدمه في سبلاي تشين. كان عندي ضروري خاصني واحد ليكسبيريونس دو 6 موا باش نقدر نفاليدي لا تيز ديال الماستر. دونك ملي بقيت كنقلب الجوب الاول اللي جاني كان في السيلز، كنت سيلز اكزيكوتيف مع واحد الشركه اللي هي اون مولتي ناسيونال. اي دونك خدمت معاهم على اساس غادي ندير داك لي 6 موا ديالي باش نفاليدي لا تيز ديالي وصافي، وغادي جو في باسي autre chose ونقلب في السبلاي تشين. دونك بقيت خدام معاهم واحد المده ديال عامين. من بعد مني تحولت لخدمه اخرى جاتني في لي فونت. من بعد عاوتاني دزت لخدمه اخرى في لي فونت. اي دان سول كول لقيت راسي في سيلز وبزنس ديفلوبمنت. ما خرجتش من لقيتي خاطرك. فوالا. دونك اللي وقع هو انني ملي لقيت راسي في لي فونت يعني وبديت كنتسائل كنقول مع راسي واش هذا الشيء فعلا اللي انا بغيت نبقى فيه ولا خاصني نرجع للفيلد ديالي اللي هو السبلاي تشين. مي في نفس الوقت في ذاك الفتره كنت ديجا بنيت علاقات، ديجا بديت كنطور راسي في لي فونت، ديجا بديت كنعرف شنو هما لي فونت وكيفاش خاصك تبيع وهذا، بديت كنكتسب مهارات. دونك قلت لراسي بانه الا بغيت نرجع نبدا او بغيت نرجع للفيلد ديالي خاصني نبدا فروم سكراتش. باغ كونطخ كو دابا انا ديجا طورت راسي اي اون ميم طون بديت كنحس داكشي كيعجبني، يعني داكشي ما بعيدش بزاف على اللي انا درت، مي وليت كنلقى راسي فيه. قلت فوالا شنو غادي ندير، غادي نطور راسي في هذا المجال وغادي نبقى فيه ونمشي فيه. Vous avez pris des cours en parallèle ou là? En fait, les ventes déjà ça fait partie des études اللي درت قبل. داكور، غير انايا ملي درت الماستر درت لي زاشا اللي هو لوطخ كوتي في سبلاي تشين. فوالا سبلاي تشين. دونك من بعد مني درت مني قلت صافي غادي نبقى في لي فونت، بديت انايا كنطور راسي براسي، كنقرا بزاف على لي فونت. فوالا اللي هي تري امبورطون، خاصك ضروري تخدم على راسك براسك، تطور راسك بلوس دي فورماسيون اللي كديرهم باش كتكتسب مهارات اكثر. دونك فوالا هادشي. اي ابري من بعد في 2016 جو بونس 2016
ابارتيغ دان سيلز ميتينغ مع واحد السيده في واحد الجامعه. كنا كنهضروا يعني ما بارلي دو كوتشينغ ان فيت كنهضروا في الحوار ديالنا. سولتني انا شنو كيعجبك ديري، شنو الحاجات اللي انا شافتني يعني الخدمه ديالي بحال بغيتي تقول الكاريزما ديالي ايتو في لي فونت. دونك سولتني قالت لي شنو كيعجبك انت، شنو الحاجه اللي باغيه دير من بعد ايتو. دونك فوالا قلت لها بصراحه انا كيعجبني نبارطاجي مع الناس الحاجات اللي كنعرفهم، المعلومات وهذا. اي ما عرفتش واش انايا من بعد بغيت شي حاجه اللي نكون فيها بابليك سبيكينغ ولا يكون فيها شي حاجه كوتشينغ ولا يكون فيها ما عرفتش. قلت لها مازال ما عرفتش. ابخي هي قالت لا ديريكتريس ديال لو بروغرام دو كوتشينغ في جامعه الشرق الامريكيه. قالت لي انا غادي نبارطاجي معاك لي دوكيومون على لو بروغرام ديالنا ديال كوتشينغ، شوفي الا عجبك وهذا مرحبا بك معنا فيه. ايفيكتيفمون مشيت خديت داك لي دوكيومون قريتهم. ما حدي انا كنقراو انا كنقول هادشي هو اللي انا باغا، هادشي هو اللي انا كنقلب عليه، مي لا ديفينيسيون اكزاكت ما كانتش عندي قبل. سيتي كوتشينغ، هادشي فاش كنقلب. دونك فوالا دخلت قريت لا فورماسيون ديال كوتشينغ مع الاي سي اف. دونك جو سوي كوتش سيرتيفيé مع الاي سي اف. Et en même temps, je fais les formations de vente, formations de management et leadership. Voilà, donc هادشي. نقدر نسولك شنو هما ملي خدمتي ملي بديتي كتخدمي في السيلز ديبارتمنت، شنو هما لي برودوي اولا لي سيرفيس بارمي لي برودوي ولا لي سيرفيس اللي كنتي كتبيعي؟ داك الوغ انايا عندي واحد بحال اللي قلتي تنوع في لي برودوي اللي خدمت عليهم اي لي سيرفيس. وهنا غادي نقول واحد النقطه مهمه، هو انه في لي فونت مهم انك تكون كتنوع الاندستري وكتنوع البرودكت ولا السيرفيس اللي كتخدم عليه. علاش؟ لانه كيعلمك بزاف ديال الحوايج. الا كنتي كتخدم على نفس البرودوي لمده طويله كتبقى دائما محصور بداك لو برودوي. الا جيتي تبيع شي حاجه اخرى ما غاديش تعرف تبيعها. داكور. الوغ كو الا كنتي عندك خبره في ديفيرون برودوي سيرفيس، هادشي هو اللي كيخليك تبني داك سكيلز ديالك في لي فونت. بارفي. D'accord. Donc, il y a les produits, il y avait des produits et des services. Donc, il y avait car rental, il y avait des, il y avait des supply chain solutions, des applications et des softwares liés pour le management de storage, de inventories. يعني كنهضروا على big solutions. خدمت على ميديا، على دي انفوغرافيكال فيديوز. في داك التغيير اللي تتغير في لي برودوي تتلقى راسك واحد الحاجه قريبه لك بزاف تتعجبك. هاد لو بوين ديال حيت درجتي داك لو بوين ما بديتي عرفتي بلي كتبغي ديك الحاجه حتى وصلتي ليها. دونك سي فري كو باش تعرف اشنو هي الحاجه اللي بغيتي خصك تجرب جوبونس بزاف ديال الحوايج. كتبقى تيست كيما انت كتقول في الفيديو ديالك. تيست tu dois tester d'accord voilà il faut vraiment tester لانه لي فونت واحد البحر ماشي بوحدي اللي كيقولها. دونك كوتش الى كونفيرمي بلي اي حاجه بغيتي ديرها tu dois تيستي تطيح في. نقول لك واحد الحاجه بالنسبه لي انايا الشخص اللي هو قال اللي هو خدام على حاجه وحده لمده 30 ولا 40 عام ما يعني انا ما كتبقاش هذيك خبره، كتولي هذيك سي شي حاجه اللي انت ولفتي عليها. سي اون طاش وحده اللي راك تديرها لمده 30 عام. ابيتود سي اون ابيتود سي صافي داكشي انت عارف وستارتي تعاود. الوغ كو الا كنتي كتبدل وكتيستي من حاجه لحاجه من حاجه لحاجه تتعلم حاجات جداد في كونتكست جديد مع ناس جداد نيتورك جديد مهارات جديده وهكذا. اكزاكتومون. كانت اون ليست ديال لي كيسيون اللي طرحوا لنا دي كوميرسون في دي كومونتير في اون فيديو اللي كنت درت وغادي نحاولوا نجاوبوا على لا بليبار ديال لي كيسيون. دونك بارمي لي كيسيون لا كيسيون اللي كتعاود بزاف
لا بروميير اللي دوينا عليها دابا فين كاين المحل ديالكم حيت حنا ديجا كوتش عندك اون ايدي على لي كوميرس هنا في المغرب كومون سا سباس دونك سي با بحال دروب شيبين بحال لي زوتر بيزنس موديل في العالم. انا سي ان موديل اللي هو يونيك سي على ماروكان دونك انا بارمي لي كيسيون اللي كيتعاودوا بزاف سي فين كاين لو لوكال ديالكم كيفاش بزاف ديال الدراري كيوحلوا ما كيعرفوش يجاوبوا على هاد لا كيسيون هادي. داكور ومعظم هاد لي اي كوميرسون كلهم كيكون عندهم واحد البلاصه فين كيديروا السلعه ديالهم الستوكاج ديالهم داكور دونك ملي كيسولهم لو كليون على فين اللوكال ديالكم كيقولوا على المكان اللي هو فعلا اللي كاين عنده اللوكال فين كيدير الستوكاج ديالو ما يكذبش اهم حاجه ما يكذبش على الكليون باسكو ملي كتكذب على الكليون اذا ما حصلكش دابا غيحصلك من بعد حيت لا كيسيون علاش ديجا كتبوزا لا كيسيون كما قلت لك سي كو مثلا الا كنت كتبيع حوايج اللي فيه بزاف ديال لي سايز الكليون كيبغي يقيس ولكن في انترنت هنا سي ان بو ديفيسيل باش تجيب لا طاي ديالك اكزاكت سورتو لي طاي هنا مع لامبور كاين السلعه ديال لاشين ديال تركي ديال لوروب يعني لي طاي كيختلفوا بزاف. انا هاد لا كيسيون انا كنظن كيطرحوها الناس غير على ود باش يشوفوا السلعه فيديو يقيسوا بروبوزي كوا خاصك تكون عارف الكاركتيرستكس ديال يور برودكت البرودوي ديالك تكون عارفه مزيان مقارنه مع لي برودوي الاخرين اللي كاينين في السوق ومع منين كيجيو انت كيخصك تكون كتوجه العامل الكليون ديالك ما تخليش الوقت انه يقول لك لا ولا جاتني صغيره ولا هذا بالتوجيهات ديالك خاصك تقنعوا بانه هذاك لو برودوي راه غادي يجي مي ما كتكذبش خاصك تكون فريمون عارف دونك تكون عارف لو برودوي ديالك مزيان تكون عارف لو برودوي وعارف لي برودوي الاخرين اللي كاينين سي اون بارل دو ديتاي خاصك تكون عارف لي طاي اللي كاينين الا كان نهضروا على الوان باغ اكزومبل هذا اللون واش غادي يكشف من بعد الى صبنتو ولا خاصك تكون عارف هاد لي ديتاي دونك هادشي كيدخل في لو برودوي نوليدج اوف يور برودكت تكون المعرفه ديال لو برودوي عارف البرودكت ديالك مزيان بارفي. دونك كاينه واحد لا كيسيون اللي سي اون كيسيون اللي انترناسيونال حتى في لي كوميرس كاين انا بزاف هو لقيتها فاش كيجي عندك لو كليون كيقول لك ودي لو برودوي ديالك غالي لا خليك نقص لي الثمن اوكي انا شنو غادي نقول لو كليون نتايا كاي كوميرسون اللي قلت لك عرفتي هذا البرودوي ديالك هذا التليفون هذا غليتو ولا مازال في التليفونات ما كيمشيش بزاف هذا المثال ناخذ شي حاجه اخرى ناخذ ستيلو مثلا هذا الستيلو هذا غليتيه عليا بزاف انا لقيته عند حد اخر رخص شنو غادي تجاوبني انت شنو تقول لي يقول لك لا لو برودوي راه كاليتي لا راه كيكتب احسن من الاخر هذا الستيلو زوين على الاخر هذا مصنوع من الحديد الاخر مصنوع من البلاستيك نحاول زعما ندافع على لو برودوي ديالي اوكي واللي كيوقع هو انه الا انت حاولتي تدافع على البرودوي ديالك انا ما غنشريش من عندك لانه ما قنعتينيش انا بالنسبه لي عارفك بانك غير كتدافع على البرودوي ديالك شنو ما قلت لك انت غير تدافع ولكن واش فهمتي المشكل ديالي انا هو انه البري اللي عطيتيني انت اغلى بصح واش تيقنتي مني خديتي معلومات اللي كتاكد بانه بصح نتايا لقيتيه عند شي حد اخر غلا ولا لا وعند من لقيتيه وعاد كيفاش داير هذاك لو برودوي اللي انت تسد عليه شنو الكاركتيرستكس ديالو دونك الفكره هي انه اي واحد غادي تقول ليه شي بري غادي يقول لك لا انا لقيته عند حد اخر رخص اكزاكتومون انت ما تقدرش تعرف واش بصح ولا لا شنو اللي غادي يخليك تعرف واش بصح ولا لا هو لي زانفورماسيون اللي انت غادي تبحث فيهم مع الكليون دونك من خديتيه ما يمكنلكش تقول شكون اللي باع لك هذا البرودوي ولا حيت هنا بحال الا انت تتسول اسئله ترو ديريكت اللي الكليون ما غاديش يقبل يجاوبك عليها باغ كونطخ تقدر تلعب على السؤال بطريقه انه منين خديتيه من هنا ومن المغرب وخاصك تبين بانك تفاجئتي بين داك عنصر المفاجاه ديال كيفاش رخص ما تقولش ما يمكنش لانه ربما الكليون ما كيكذبش انت الا قلتي له ما يمكنش بحال الا تتكذب فيه دونك خاصك تسول دي كيسيون اللي هما كيخليوك تعرف واش فعلا الكليون خدا من عند شي حد برخص ولا لا داكوغ خاصك تبين له بانك تفاجئتي
لانه كيفاش انت لقيتي رخص عند شي حد. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه ما تقولوش لا ما يمكنش، لانه يقدر يكون الكليون بصح لقاه عند شي واحد رخص منك. دونك الا قلتي له ما يمكنش انت دخلتي في واحد الصراع مع الكليون اللي ماشي للصالح ديالك. الوغ سكو جو بروبوز هو انك تتبين له بانك تفاجئتي. ثاني حاجه كتحاول تفهم وتعرف منين خدا هو هذاك البرودوي ومن عند من بطريقه غير مباشره. ما تقولوش شكون اللي باعو لك او لا بشحال خديتيه ولا لا بطريقه يعني بهذوك السيلز سكيلز اللي حنايا كيخص الانسان يكون عنده. كتقدر تطلع المعلومات من عند الكليون قدامك وتعرف منين خداه وبشحال خداه وشنو المشكله اللي لقى في لو برودوي. وهاد المعلومات كلهم تقدر تستعملهم لصالحك. داكور. تقدري تعطينا ان بوتي ديمونستراسيون على دوك لي كيسيون مثلا كيفاش نجبد هاد لي زانفورماسيون؟ الوغ انا بحال باغ اكزومبل هاد لا كيسيون هادي ديال انا لقيت عند شي حد اخر رخص. ضروري كنكون عارفه اولا الكومبيتيتورز ديالي مهم. ما يمكنلكش تجلس تناقش وتدافع على البرودوي ديالك وانت ما عارفش شكون اخر اللي كيبيع. قبل ما وقيته فاش كنبيع فيها برودوي خصني نعرف حتى الناس اللي كيبيعوا معايا في الميم برودوي. انتوما كاي كوميرسون في المغرب كتكونوا عارفين بعضياتكم شكون اللي كيبيع هاد البرودوي. لا بلوبار دو طون وي لا بيرسون نو كنعرفوا لي ستورز اللي كاينين. داكور. واذا قدرتوا تعرفوا حتى شنو المشاكل اللي عند هذوك الكومبيتيتورز يكون احسن. لانه هذا واحد المفتاح اللي كيخليك انت ملي كتجلس قدام لو كليون ديالك تكون عارف لي فورس اي لي فيبليس ديال الناس الاخرين. داكور. هاد جوج حاجات بهم كتلعب نتايا. ملي كتكون عارف شنو الحاجات القويين اللي عندهم كتشوف واش حتى انت كاينين عندك هذوك الحاجات القويين. لانه دوكو ملي غادي تجلس قدام الكليون ما غايقولكش هذوك الناس عندهم وانت ما عندكش. ملي كتكون عارف لي بوين فابل ديالهم تاكد بانهم عندك نتايا دي بوين فور كاينين موجودين. باغ اكزومبل هذوك الناس عندهم دائما مشاكل في الليفريزون، ولكن انت ملي تجلس قدام الكليون وعارف بانه داك السيد اللي كيتعامل معاه عنده مشاكل في الليفريزون خاصك انت تكون متاكد بانه انت ما عندكش مشاكل في الليفريزون. غتلعب على هذه النقطه هذه. داكور. دونك لا بلوبار في ديك الاناليز سوات بيان سور سترينث ويكنسز ستريتس ديجا تويت معاه في واحد لا فيديو. وي جو بونس سي الكا اوسي هنا. اكزاكتو. دائما خاصك تكون لي كليون ديالك دائما دير اون اناليز اليوم. خاصك تكون عارفهم شنو جو في دير الكومبيتيتورز المنافسين ديالك. خاصك تكون عارفهم لي برودوي اللي عندهم وتكون عارف لي كاركتيرستيكس ديال لي برودوي اللي عندهم وشنو المشاكل اللي عندهم مع لي كليون ديالهم في هذا البرودوي. انا هاد ثلاثه الحاجات تنكون عارفاهم تنمشي للميتينغ براسي مرفوع ما تنخافش من حتى شي حاجه. علاش؟ لانني عارفه شنو الحاجات اللي نقدر نلعب بهم. سي كوم دي كارت عندك تعرف امتى تجبدهم قدام الكليون. دونك باش نرجع للسؤال ديالك ديال بحال الا كيفاش نقدر نجاوب على هذا السؤال. سي كوم سا نسولك باغ اكزومبل لقيتي رخص وهنايا في المغرب داكور وشحال كان تقريبا الفرق بيننا وبينهم. انا ما سولتش شحال خديتي مش شحال كان الفرق بيننا وبينهم. كنخلي لا كيسيون كنخليها ما كنكونش ديريكت. الكليون كيعجبوش تسولو دي كيسيون ديالك. داكور. لانه فاسيلمون يقدر يقول لك ماشي انا اللي خاصني نقولها لك. خدمتك انك تقلب على الناس الاخرين وعلى المنافسين ديالك وتعرفهم شنو كيبيعوا. داكور. شحال من مره انا يعني كنت سولت التجربه ديالي سولت كان الجواب هكذا هو انه خدمتك انت اللي خاصك تعرفي. انا ما نقدرش نقول لك شكون. داكور. دونك ابري من خلال الهضره تتحاول تبني واحد التراست بينك وبينه. الا الكليون تاق فيك كون على يقين ما غتخرجش من الميتينغ او لا ما غاديش تسالي لا كونفرساسيون تيليفونيك حتى غادي يعطيك لي زانفورماسيون كلهم. مي هذاك بيلدين ذا تراست بينك وبينه هو اللي لو بلوز امبورطون. فوالا ابري غير قول لي شحال ديال الفرق بيناتنا باش نعرف. انا رانا عارفه يعني عارفه اللي كاينين. تقدر غير الا قلت لي شنو الفرق رانا نعرف شكون انا وصلت ليه لشكون. داكور. من بعد غادي يقول لك وكان قدا انا عارف في
السوق شكون اللي كيبيع بهذا البري وشكون ما كيبيعش. ابري جو في بروبوزي لي نو واش فلان ولا فلان. ابري كتاخذ المعلومات. يعني الا كنتي عارف لو مارشي ديالك عارف البرودوي عارف المنافسين والمشاكل اللي عندهم ما كيكونش عندك مشكل. دونك نمشيو لا كيسيون الماجيه. دونك كاين واحد لو تيب ديال لو كليون انا في لي كوميرس اللي كيبدا يشاطي معاك بزاف. يعني بعد الخطره كيشد لك النهار كامل كيبدا يسولك على هذا الديتاي يسولك في الاخر كيقول لك جو في فوار. وهذا كيدي لك الوقت بزاف توت لا جورني دي فوا 2 heures 4 heures وفي الاخر كيقول لك ميرسي جو في فوار. شنو في لا كونفرساسيون ديجا مع لي كليون كيفاش خصها تكون باش ما تكونش طويله والا كانت طويله كيفاش نقدر نكونفيرتي لسي ان كليون اللي غادي يخلصني. نهضروا على اي كوميرس ومن بعد نهضروا اون جينيرال. الوغ في الاي كوميرس هاد لا كونفرساسيون اللي كتبقى النهار كامل شنو تيتقال فيها؟ باغ اكزومبل كيبدا يسولك على دي ديتاي هاد لو برودوي هذا لو ستيلو واش مداد واش هادي واش طاق واش كيدور وهادي وفين كاين نتوما بون كيبدا يسول بزاف ديال لي كيسيون حتى كتعلم معاه اون فان دو كونت يقول لك ميرسي. دونك النقطه الاولى هي انه في يعني بحال قلتي في البروسيس ديالك باش انك تنقص عليك هاد لا ديسكوسيون طويله مع الكليون كتكون موجود واحد لافيش ديال لو برودوي فيها كاع المعلومات. داكوغ ابري ملي كيتكونتاكتا معاك لا بيرسون انت كتصيفط له هذيك لافيش كتصيفطها له كيكون فيها المعلومات كلها ايماج ولا شي حاجه فيها لي ايماج كاع لي كولور اللي كاينين لو بري لي طاي كلشي كاين. دونك هذه كتخليك انك تنقص عليك داك الوقت كامل ديال التشات. ابري سي vous êtes intéressé كتصيفط ليا لا كوموند ديالك هادشي كيكون مكتوب في داك لو دوكيومون. هذه كتنقص عليك الهضره بزاف. حتى الناس الا شافوا ان دوكيومون كتبني الثقه معاهم فهمتي. اما الا بقيتي غير كتهضر بيرسونيلمون الا غادي نشري شي حاجه غادي نحط فلوسي فيها دونك غنبغي نعرف فاش غنحط. في المغرب حنا كنسولوا بزاف. شري في المغرب نقول لك واحد الحاجه هو انه اي واحد اي كليون اي انسان غادي يشري شي حاجه تيبغي يقيس الحاجه تيبغي يشوفها يجربها يعرفها كيفاش دايره كيفاش كتخدم. ديجا حنايا ملي كتبيع اون لين راك حيدتي ليهم هذه الحاجه اللي هي جدا مهمه هو هذاك لو كونتاكت مع لو برودوي مهم. داكوغ دونك نتايا ملي حيدتي هذا لو كونتاكت عوضوا بشي حاجه اخرى اللي غادي تبني الثقه بينك وبينه. باش كتعوضوا بدي اون دوكيومونطاسيون اللي تكون واضحه اللي كتوصف لهم لو برودوي باش يكونوا هما اولا يتطمنوا ويكونوا بلوز انتريسي ايدي جينيرال اي باش تنقص عليك الوقت والمشكله ديال التشات. فوالا parfait. Il y avait une deuxième question. سيتي هذه بالنسبه للاي كوميرس. الاي كوميرس كنا قلنا بالنسبه للاي كوميرس وبالنسبه الوغ اي اوتر شوز داكشي علاش قلت لك من غير الاي كوميرس هو انه ما عمر الانسان اللي كيبيع ما يتقلق من كليون الا خدم من عنده معلومات وما شراش. داكوغ جوج ديال الحاجات. الحاجه الاولى هي انه من حقه يعرف المعلومات على البرودوي وما يشريش من حقه. لانه انت ملي كتدخل باغ اكزومبل لشي بوتيك كتشوف وكتعزل وكتقيس وهذا وفي الاخر كتحط وكتمشي. علاش؟ حيت ما عجباتكش او ربما ما عندكش الفلوس داك الساعه اللي كافيينك باش تشري داك الحاجه. دونك خرجتي يا اما حيت ما عجباتكش يا اما حيت غترجع ليها واحد النهار اخر. دونك هذه هي لا ريزون الثانيه هو انه ما نخسرش علاقتي مع الناس لانه ربما غادي يرجعوا عندي نهار اخر. داكوغ دونك انا هذوك الناس اللي تواصلت معاهم دائما يدخلوا لا باز دو دوني ديالي. داكوغ لا باز دو دوني كنحط فيها كل شيء الناس اللي هما تواصلوا معايا واللي قالوا بانهم انتريستد وحتى الناس اللي انا سمعت بانهم يقدروا يكونوا انتريسي. اي واحد شفت فيه بانه يقدر يستافد من داك البرودوي ولا سيرفيس ديالي كنحطو عندي في لا باز دو دوني. ابري ملي كنبدا نتريتي وكنخدم وهذا كندوزهم عندي البايب لاين ديالي. ماشي اللي فاش بغيت نسولك حيت
انا في لي كوميرس بزاف كتكون واحد لا باز دو دوني اللي هي كبيره بزاف عندنا حنا لي زي كوميرسون ولكن كنشوف 99.99% ديال لي زي كوميرسون ما كيستغلوهاش يعني كيكونوا دي نيميرو تليفون دي ايميل دي نون دي برينون يعني دي انفورماسيون على لي كليون ولكن ما كنستغلوهاش ابخي كيفاش نقدروا نستغلوا هاد لا باز دوني رغم ما كيستغلوهاش حيتاش كيدوزوا لحاجه اخرى الوقيته فاش كنبيعوا مثلا كناخذ انا النيميرو تليفون كنبيع ليه مثلا هذا الستيلو هذا سي فيني اوكي دونك هنا علاش لانه شنو هو الهدف اوكي من هاد لافونت اللي درتي نتايا واش غير الهدف كان تدخل الفلوس سور بلاص وصافي وسالت العلاقه ولا كتبغي العلاقه تبقى بينك وبين داك الكليون ديالك داكور دونك الا كنتي نتايا كتبيع بهاد ليسبري بهاد المايند سيت ديال انه كنبيع لك داك الساعه وصافي وسالينا ما غاديش تمشي بعيد علاش لانه اشاك فوا خاصك يو هاف تو ستارت فروم سكراتش اشاك فوا خاصك تقلب من جديد ولا غادي تتعب انت كوم اي كوميرسون ولا كوم سيلز بيرسون غتتعب بزاف حيتاش سا برون دو طون لا باز دو دوني هي شي حاجه اللي خاصها تبقى معاك حياتك كلها اللي تكون داير منه دي كوبي بزاف في يو اس بي في البي سي مصيفط كوبي ايميل لشي حد خاصها تبقى كفر فور خاصها تبقى في الكفر فور علاش لانه افيغ يا مزور في الكارير ديالك تزيد فيها وتتكبرها داكوغ اي لا باز دو دوني ملي كتكون عندك سيتادير نتايا هذيك العلاقه ما بينك وما بين لا بيرسون اللي انت بعتي ليها ما خصهاش تسالى داك الساعه لا خاص يبقى بعدا كاين راه ملي كتبيع له راه خاصك دير واحد الفولو اب من بعد صافي هادشي كيخلي انه الكاستمر سيرفيس ديالك يكون مزيان هذا سافا بيرميتر انه يخليك ان بلوس على لي زوتر اللي كاينين في المارشي اللي هما ربما تيبيعوا وصافي داكوغ يفو فريمون بونسي لهاد الحاجات اللي هما دي بونوس اللي كديرهم اللي كيخليو الكليون اتاشي ليك داكوغ دونك لا باز دو دوني اي تري امبورطون خاصها تبقى معاك ديما وتبقى كتزيد فيها وكتطور فيها اسمح لي كوتش عندي اون كاستيون مثلا عندي هاد لا باز دو دوني مثلا حيت قلتي لنا مثلا هاد لا باز دو دوني جاتني من واحد لو برودوي اكس وي واحد المومون بغيت نخدم في واحد لو برودوي ايغريك واش ديك لا باز دو دوني غادي نخدم بها ولا غادي تنفعني بوالو الوغ الفكره هي انه لا باز دو دوني كتبقى معاك باغ اكزومبل نتا خدمتي على واحد لو برودوي او لا في واحد الاندستري مختلفه ياك ابري دزتي لحاجه اخرى مختلفه على داكشي اللي كنتي خدام فيه قبل هذيك لا باز دو دوني ما ترميهاش خليها عندك لانه تقدر تنفعك من خلالها تجيب ليدز يعني تجيب ناس اللي هما يبوف اتر انتريسي من بعد هذوك الليدز انت كتحولهم لديلز كونفيرجن فوالا كدير داك الكونفيرجن في النص كتحولهم لديلز ملي كنهضروا على ليدز يعني دي جون كي بوف اتر انتريسي او الناس اللي نقدر نبدا معاهم الحوار اللي شيء فيهم بوتونسيال ابري من بعد ملي كندخل في البروسيسوس دو فونت معاهم كنحاول نحولهم لدي كليون داكوغ هذيك لا باز دو دوني واخا هي كنت كنخدم فيها على ان برودوي ديفيرون نقدر داك الناس نتواصل معاهم وسورتو الا كنت باني معاهم علاقه مزيانه سي بور سا سي تري امبورطون انا ماشي غير نبيع ونسد العلاقه ديالي تسالى لا خاص نبقى داك العلاقه تبقى حيت نقدر نرجع لهم واحد النهار ونقول لهم واش كتعرفوا شي حد اللي يقدر يكون انتريسي في لو برودوي فلاني نقدر نصيفط لهم دي زيميل نقدر نصيفط لهم لي بروشور ديالي اي هما كيوليو ما كيبقاوش اون باز دو دوني كيوليو واحد لا باز دو ريفيرونس اللي انا هما كيريفيريوني للناس الثانيه داكوغ اي افيغ يا مزور انا كنخدم على لا باز دو دوني جديده ديالي في لو برودوي جديد فوالا المهم هو انه العلاقه مع لي كليون ما كتربطناش بها داك بيعه وحده لا خاصها تكون علاقه ديال ديما وي بارفي كنتي قلتي لي على واحد الفانل ايوه اوكي كنت قلت لك كيجيوني مثلا بزاف ديال لي ميساج باغ جور كتجيني مثلا 100 ميساج في لي كوميرس انا كندير اون بوبليسيتي كتجيني واحد 100 ميساج في ديك 100 ميساج يلا كناخذ ديك 10 ديال لي زوردرز حتى 15 ديال لي زوردرز كيفاش نقدر
و 100 ميساج ça prend du temps باش تجاوب على 100 ميساج كامله 100 ميساج على ود 15 كوموند سي ان بو جينون كيفاش نقدر من ديك 100 ميساج ناخذ بلوس دو كوموند هنا او لا نقص عليها الخدمه باش نطيح في ديليت اللي يكونوا زوينين ديريكت. اوكي بالنسبه للفانل هضرنا عليه بارابور لا باز دو دوني ديالنا والبايب لاين ديالنا اللي كنبنيوها غير باش نوضح بانه من الاحسن اللي تكون عندك اون باز دو دوني خدام عليها كيكون عندك اون ميم طون واحد الاكسل شيت او واحد لو دوكيمون اكسل اللي كتكون بديتي كتبني فيه الناس اللي ولات عندك معاهم يا اما اللي عاد غادي دير معاهم علاقه مباشره ولا اللي بدات عندك معاهم العلاقه المباشره ديجا. احنا عندنا لا باز دو دوني كنهزو من هاد لا باز دو دوني هي اللي كنبداو نطريطيو وكنشوفوا شكون الناس اللي انتريسيو لهذا ابري كنبدا ندوزهم نحولهم عندي لذاك الاكسل شيت فين كنبدا نحط الفانل. فين هضرت عليه هو باش نفهموا الفانل هو بحال شنو كنسميو هذا داك الدواز فوالا. دونك هذاك الدواز الشكل ديالو داير بحال هكذا ياك. دونك الشكل ديال الدواز داير بحال هكا ستادير انا في هذا النيفو هذا ديال لا باز دو دوني ديالي او دوزت دابا من لا باز دو دوني دوزت البايب لاين اللي هو لو دوكيمون اكسل ديالي فين كنبدا ندخل الناس اللي انا غادي نتواصل معاهم ولا ديجا تواصل معاهم. كنحط الفوق كنبدا نحط الناس اللي هما انايا سمعت بانه يقدروا يكونوا انتريسي ولا التارجت اللي انا شايفهم يقدروا ياخذوا من عندي كنحطهم بارقام تليفوناتهم وكل شيء اي كنسمي لي فاز ابري هادشي يعني سي بلو ديتايي كنحط انايا لي فاز اللي نسميهم عندي في الاكسل شيت اللي نعرف مثلا هادو كونتاكتي مثلا هادو ديجا كونتاكتي فوالا. هذه مهمه جدا علاش لانه لا دوكيومونطاسيون مهمه. ما يمكنلكش انت تتواصل مع اكثر من 100 واحد ما يمكنلكش تعقل كان مينيموم مينيموم ما يمكنلكش تعقل راه غير شي حاجه ديال اون سكوند تنسى داكشي. علاش مهم انك تكون كتدخل كل شيء يكون عندك ان سيستم خدام به ابري نقدروا نهضروا على لي بروبوزيسيون ديال لي سيستم اللي يقدروا يخدموا بهم الناس اللي هما عندهم دي بيتيت انتربريز. دونك بالنسبه للفانل كتبقى انت من بعد داك لي زوبورتونيتي اللي عندك كتبقى كدوزهم من ستيج حتى كتوصل للناس اللي هما صافي كلوزيتي معاهم ديال داكشي علاش كنسميوه فانل بحال كتغربلهم تغربل توصل للاخر ديال النخبه فوالا. دونك هذه بالنسبه للفانل. باش نرجع لا كيسيون ديالك ديال عندي 100 ديال الناس وكنهضر معاهم وهذا في الاخر يلاه 15 اللي كيشريو ولا هذا. دونك هنا خاصك تشوف البروسيسوس اللي انت خدام به فين عندك نتايا داك الثغرات اللي كيخليوك انك ياخذ لك الوقت بزاف وانك تتخدم مع هذا العدد كبير وفي الاخر شحال تتخرج منه. داكوغ شنو كاين في النص شنو واقع خصني ناناليزي شنو واقع عندي. واش انا ما تنختارش الناس الصح اللي نهضر معاهم دونك نتعامل مع عدد كبير مثلا التارجت ما كانش مزيان التارجت ديالي ما كانش مزيان هذا. وغادي نرجع للنقطه اللي هضرنا عليها قبل هو انه خاصني فريمون نختار الناس الصح اللي نتارجيتيهم باش هذوك لي زيفور ديالي اللي نديرهم على داك العدد يلا غادي نخرج منه واحد النسبه مزيانه اللي انا غادي نكون ساتيسفي منها. اما داك ليفور ديالي الا انا حطيته على واحد التارجت اللي مخلط انا ما عارفش ما نسميهش تارجت غنسميه لواحد العدد كليون بروفيت برود كاين سيبلا برود يعني لكل شيء فوالا. وكان تريك اللي لا انايا ما مسيبليش غير كنقلب وما عارفش واش هما انتريسي واش انتريسي كندير بزاف ديال لي زيفور اي دوكو النتيجه ما غاديش تكون كبيره. دونك نمشيو اون اوتر كيسيون غنختار شي كيسيون تكون لينا. دونك كاينه واحد لا كيسيون اللي هي زوينه اللي كتعاود بزاف اللي هي شنو هي لا غارونتي.
لا غارونتي واش داير لو برودوي زعما بداك بلي داك لو برودوي غادي يوصلنا لهادي وحده. كاين اللي كيسولك اشنا هي لا غارونتي بلي داك لو برودوي غادي يدير الخدمه ديالو. يعني الناس كيسولوا على اشنا هي لا غارونتي حيت مازال ما قاصوش هاد لو برودوي ما شافوش اون ريال. دونك كيسولوا هاد لا كيسيون بزاف. سي كوا لا ريبونس ديالها؟ اوكي انا غادي نطرح لك سؤال عليها. انا ملي كنجي كنقول لك شنو هو الضمان بانني مثلا شنو الضمان بانك انت اليوم غادي تجي وغادي نتلاقى بك. انا سولتك هذا السؤال في التليفون وشنو الضمان انا ربما انا نجي وانت ما تجيش. سي كيسيون دو ثقه حيت انا ثقت فيك دونك جيت صح انت ثقتي فيا جيتي دونك سي مبني على الثقه. داكور الوغ خاصني نسول راسي شنو يعني شنو غادي ندير باش نخلي الكليون يوثق فيا باش انه يكون على يقين بانه البرودوي غادي يوصل. داكور هنا عاوتاني كنرجع دائما انا البروسيسوس اللي غادي به شنو الحاجات اللي انت صفتيهم للكليون باش بينتي له بانه بصح راه نتايا بروفيسيونيل بانك راه كتبيع بان السلعه ديالك غادي توصلك. واش كان باغ اكزومبل دي بون دو كوموند من بعد واش كاين ان بون دو ريسبسيون بينك وبينو دي زيميل حتى هما كيخليو يبين بانه فوزات بروفيسيونيل. دونك خاصك تخلي البروسيسوس واضح وباين وفيه شي حاجات اللي هما وثائق اللي هما كيخليو الكليون يثق فيك. دي دوكيومون اللي دوينا عليهم في الاول فوالا. سينو اي واحد يقدر يسولك هذا السؤال هذا الا ما كنتيش بنيتي الثقه معاه. الثقه ما غاديش تجي غير هكا. دونك الثقه خاصك تبنيها من لو ديبي ديال لا كونفرساسيون. فوالا تبنيها تستند بشي حاجات اللي دي دوكيومون اللي كيبينوا بانك فريمون راك بصح راك بروفيسيونيل راك ماشي كتفلا. داكور دونك انا سي ان ترافاي ديال لي كوميرسون هما اللي يخدموا على ديك لو كوتي بروفيسيونيل ديال المعامله ديالهم. لو كوتي بروفيسيونيل تاع المعامله يكون عندك واحد البروسيسوس اللي كتمشي عليه. بمعنى ملي كيوصلني المكالمه او ملي كيوصلني الميساج نيكست ستيب شنو خاصني ندير؟ خاصني نصيفط اون كونفيرماسيون. نيكست ستيب شنو هو انه كندير لا ليفريزون. نيكست ستيب شنو هو انه كنصيفط لهم واحد لو بون دو ريسبسيون ولا هذا شي حاجه ا كونفيرمي. خاص يكون مرسوم وواضح. ومني كنهضر مع العامل ديالي كنوضح له ها هما لي زيتاب اللي غادي ندوزو منهم. اون فوا هو كيشوف البروسيس اللي غادي يدوز منه وكيكون عارفه وفاهمه غادي تبنى الثقه. بارفي. دونك نشوفوا نوتر كيسيون. انا كاين هاد لا كيسيون اللي زوينه. دونك في لي كوميرس انا شنو كنديرو حنا؟ دونك كناخذوا لي كوموند كنليستيهم في شيتس في ان دوكيومون اكسل. ابري كنكونفيرميو لي كوموند مع لي كليون. انا امتى خصني نعيط على لو كليون؟ انت كتقصد امتاش نعيط انا او لا انا اللي قصدت هو انا امتاش نعيط لهم باش نبيع لهم. يعني لا بروسبكسيون ديالي امتاش نديرها. نتوما كاي كوميرسون كتواصلوا باغ تليفون بور فير لا بروسبكسيون باغ تليفون. بيرسونيلمون انا معتمدين غير على اللي كيوصلكم. دونك انا بيرسونيلمون انا كنديرها. انا كنعتمد من داك الترافيك اللي كيجي من فيسبوك او ميم طون داك الباز دو دوني اللي عندي كنحاول نحركها شويه شويه. دونك هذيك لا باز دو دوني ديالي ملي كنجي نحركها خصني واحد الوقت معين امتاش نحركها. داكور حيت ما يمكنليش انا نعيط لشي حد مع 7 الليل ولا ونقول له واش انت يا انتريسي في البرودوي ديالك. الناس راهم خارجين من الخدمه ستريسي داخل دارو باغي يرتاح عندوش الراس فين يهضر في شي تليفون. دونك يفو فريمون بروندر سا اون كونسيديراسيون. الاوقات ديال الاتصال اللي هي فريمون كتخدم مزيان هو انك تعيط الصباح عندك مثلا من 9 حتى لداك 10 ما الساعه الزايده تابع مع التوقيت هذا. دونك 9 كتبدا لي زابيل ديالك تعيط واحد الساعه ولا ساعه ونص كدير لك واحد البريك ان كار دور ولا اون دوميور وكتعاود ترجع لي زابيل. الصباح هو الوقت المناسب لا بروسبكسيون بار تليفون. داكور حتى لداك 12 هكذا كاينه نورمال الناس كيوقفوا كيمشيو يتغداو هذا. دونك ما يجيش مثلا ملي كتكون مع التيم ملي كنت مع التيم ديالي كيجي كيقول لك عرفتي انا عيطت عرفتي شحال من مكالمه درت وما كانش
الرد امتاش عيطت من 12 لجوج درت 40 مكالمه وما جاب ايوا راه الوقت غلط ما يمكنش هكا خاصك تعيط في الوقت المناسب اللي الناس جالسين يا اما قدام المكاتب ديالهم ولا يعني عارفهم بيان شوازير لو مومون. الوقت الثاني اللي حتى هو مزيان هو في الاخر ديال العشيه. الغد ديال العشيه سيتادير من 4 حتى 6 حتى هذا الوقت هذا كيجيب يعني الرد فيه كيكون نسبه الرد فيه كتكون حتى هي مهمه داكوغ. مي كيبقى الصباح هو احسن وقت الاتصال بلي كليون الا كنتي باغي دير لا بروسبكسيون باغ التليفون. Parfait. شوفوا عاوتاني une autre question. Une question اللي زوينه en relationnant مع les appels. شنو خصني ندير قبل ما نبدا نعيط؟ اوكي. ملي كنهز التليفون وكنبغي نعيط لشي حد اول حاجه داك السيد ما كيعرفنيش ما كنعرفو. حنا هنا كنهضروا على لا بروسبكسيون كنهضرش على كونفيرماسيون ديال لي فونت ديالي. هذيك حاجه اخرى هذيك بور كونفيرمي لي فونت حاجه اخرى يعني ديجا لو كليون كيعرف بلي راه ما غاديش تكون واحد الفراستريشن في الهضره كتهضر مرتاح الو السلام عليكم سي بور كونفيرمي فوتر فونت بالعكس كيفرح لانه كيحس بانك مهتم به معيط تكونفيرمي هذه ما فيهاش مشكل. الوغ المشكل كاين في لا بروسبكسيون ملي كنعيط انا اول مره العامل غادي نهضر معاه ما يمكنليش غير نجي ونجلس قدام التليفون وما عارف يعني ما موجد ما حتى حاجه. خاصك تكون فريمون موجد راسك عارف شنو الحاجه اللي انت باغي تهضر مع عليها وعارف داك الكليون ديالك. بون عارف في الاي كوميرس ربما مختلف اللي غادي نقول مختلف. مي مثلا ملي كتكون في لي فونت العاديين ياك كنت كتعيط على اساس غادي تاخذ واحد الميتينغ مع هذا الشخص اللي انت كتعيط له. ما يمكنش تعيط للشخص وانت ما دايرش اون ريشيرش عليه. دونك اقل حاجه هي انك تدخل لينكد ان تشوف البروفايل ديالو شكون هو هذا السيد ولا شكون هو هذه السيده فين قاري شنو الباك جراوند ديالو. هذه اقل حاجه. اكثر حاجه تقدر دير هي انك تدخل الفيسبوك تعرف شنو الاهتمامات ديالو تشوف تصاور. دابا تقدر باغ فيسبوك تعرف شكون عائلته كل شيء فين كيريح الاهتمامات ديالو لي سبور اللي كيدير. علاش هذا الشيء مهم؟ كيعاونك في لا كونفرساسيون ديالك تو بريك ذا ايس بمعنى واحد داك الجليد اللي كيكون بينك وبين العامل في التليفون. هادوك لي زانفورماسيون اللي نتايا خديتيهم من خلال لا ريشيرش ديالك على لا بيرسون كيساعدك باش انك ربما تبدا الهضره معاه في شي سوجي اللي هو غولي داكشي اللي كيعجبو. دونك ها انت لقيتي واحد بحال كما نقولوا واحد الخريصه منين تشد لا ريلاسيون بينك وبين. دونك ما يمكنلكش تجي وتبدا تعيط وانت ما عندكش معلومات على لا بيرسون. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه هي انه واش هذيك لا بيرسون هي the right person to speak to واش هي اللي معنيه بالامر او لا. ما يمكنلكش تهضر مع شي حد وفي الاخر يقول لك لا سمح لي الموضوع ماشي عندي. دونك خصك تعرف لا بيرسون اللي خصك يفو فريمون تلقى شكون هي لا بيرسون اللي خصك تهضر معاها. هي الديسيجن ميكر هي لا بيرسون كي دوا بروندر لا ديسيزيون في داك لاشا ديال الحاجه اللي هو باغي يشريها. داكوغ. هذه علاش لانه ملي كتهضر مع لا بون بيرسون كتنقص عليك بزاف ديال الخدمه بزاف ديال لي زيفور بزاف ديال لي كو حتى لي كو تيتنقصوا عليك. داكوغ. دونك هذه النقطه الثانيه. من بعد خاصني قبل ما نهز التليفون ونبدا نعيط نكون موجد السيستم ديالي اللي انا غادي ندخل فيه لي زانفورماسيون كيف ما قلنا قبل. الاكسل شيت ديالي يكون محلول او لا السي ار ام اللي انا كنستعمل اللي هو اللوجيسيال او اللي كنستعمل انا اللي كندخل فيه كل ما هو عنده علاقه بالعملاء ديالي خاصو يكون محلول قدامي باش كندخل لي زانفورماسيون داك الساعه ملي كنسالي الكول ديالي. داكوغ. حاجه اخرى خاص نكون حل الكالندر ديالي اللي هو الكالندري نكون حل قدامي. علاش؟ لانه ربما الكليون يبغي
هذا يسكيدولي معايا واحد الاجتماع كنكون محلول داكشي قدامي عارف امتاش انا افيليبل امتاش انا مشغول امتاش هذا ماشي عارف نبدا نقول له اسمح لي عاد كنحل الكالندري اسمح لي عرفتي البيسي تبلوكا ليا اسمح لي عرفتي البيسي طفى ما كاينش فيه الشارج هادشي كلشي هادشي كيدير واحد ما كنقولوا العلاقه بينك وبين العامل تتخسر على والو كتخسر على اتفه الاشياء هادشي كلشي كينتبهوش ليهم داكوغ دونك كالندري ديالي يكون محلول اي ابري نكون عارف البرودوي ديالي ماشي نجي ونعيط للناس وعاد غادي نكتشف انا البرودوي معاهم في التليفون لا خصني نكون ديجا عارف لي بري ديالي عارف شنو لي بحال قلتي هذا اللي واش موجود ولا ماشي موجود ماشي عاد نقول له لا سمح لي انا عاد غادي نتصل بهم نشوف واش موجود في الستوك ولا لا اي حاجه غادي تاخذ الوقت العامل ديالي وغادي تضيع له الوقت وتعطيه صوره خايبه عليا نيفيتيها داكوغ نوجد كلشي الافونس كاع كلشي يكون موجود ما كنقولوا خلي راسك موجود الحاجات اللي هما unexpected اللي هما ما نتايا ما دوك لي امبريفو كتوجد ليهم لي امبريفو فوالا خاصك تكون موجود ليهم داكوغ دونك فوالا هذه بالنسبه لشنو خصني ندير قبل من دونك غادي نشوفوا من اوتر كيسيون ثاني هنا غادي ندخلوا لواحد لا سيري ديال لي روجي الكليان كيقولهم لك وكيبلوكيوك تيبين لك بانه لا ما غياخذش بانه ما غياخذش بانه ما غيشريش دونك كاينه وحده اللي هي معروفه بزاف هي اللي سميتها كباريت اولا خليني تفكر اوكي كيفاش غادي نتعامل مع هذا لو روجي هذا ملي كيقول لك الكليون خليني حتى نفكر يعني اول حاجه هو انه داك يقدر يكون بصح هو محتاج انه يفكر ويقدر يكون ربما داك الوقت اللي انت عيطت ليه ماشي مناسب داكوغ دونك يا اما بصح بغى يفكر يا اما بغى غير يحيدك فوالا عيطت له في وقت ماشي مناسب دونك صافي بغى غير يليكيديك كما دونك يعني ملي يقول لك شي واحد خليني نفكر اوكي خاصك يعني تبين بانه راك انت ماشي تقول له ولا وعلاش غادي تفكر وانا قلت لك كل شيء دابا علاش فاش غادي تفكر شنو الحاجه اللي محتاج تفكر فيها ما عمرك ما تدخل في هذا النقاش خاصك تحترم القرار ديال لا بيرسون اللي كتهضر معاها قال لك بغيت نفكر عطيه الوقت يفكر ولكن ما تساليش لابيل ديالك حتى تعرف شنو هو لاكسيون اللي من بعد شنو هو النكست ستيب اوكي خاصني نعرف شنو واش غادي نعاود نعيط له من بعد ولا غادي نشوفو ولا غادي نتلاقى به الا كنت كاي كوميرسون مثلا كنتعامل غير بالتليفون ما نقطعش حتى نعرف امتاش غادي نعاود نعيط له غير هو ما نقولوش واخا امتاش نقدر نعاود نعيط لك لا علاش لان شنو غادي يكون الجواب هو ما عرفتش ولا انا نعيط لك انا غادي ولا حتى نعيط لك فوالا دونك خاصني نقول له اوكي داكوغ ما كاين حتى شي مشكل واخا نقدر نعاود نعيط لك نهار الخميس مع 10 الصباح انا كنعطي النهار وكنعطي الساعه داكوغ الا قال لي لا غادي نكون مشغول واخا نقدروا نخليوها الاثنين الصباح شنو اللي يناسبك صباح ولا عشيه كيناسبني العشيه واخا دونك نهار الاثنين مع 4 العشيه مزيان اوكي واخا مزيان ها انت خديتي الوقت فين تعاود ترجع تعيط دونك ملي كتعاود تعيط له اولا انت كنتي عارفك ديجا ثاني حاجه عيطتي بلا بيرميسيون ديالو هو اللي عطاك انت تعيط الوقت اللي تعيط فيه دونك ما تيكونش واحد يعني ما غاديش يردك غادي يهضر معاك وغادي يعطيك وقت هذه بالنسبه للناس اللي بالتليفون بالنسبه للناس اللي هما مثلا اللي خاصهم ياخذوا واحد الاجتماع ولا كتقول له اوكي ماشي مشكل حتى هي بنفس الطريقه واش بغيتي مثلا ما تقولش واش بغيتي باسكو الا قلتي واش بغيتي غيقول لك غادي بلوكيك دونك تتشوف نتايا شنو هو ملي قال لك خليني نفكر على حسب شنو الموضوع اللي كنتو كتهضروا واش خليني نفكر
في الشراء ديال لو برودوي او لا واش خليني نفكر في اجتماع ابري كتحاول تفهم واش هو يا مشغول ولا هدايا باش تعطي عاوتاني واحد لا دات للاجتماع تحاول تبروبوزي سينو الا هادي وهادي تعسروا لك كتقول بانه انا غادي نصيفط لك ايميل انا يقدر شي حد عاوتاني يقول لك ودابا ما عرفتش انا كاين اللي معصبين بزاف يقول ما عرفتش انا يا حتى نعاود نهضر معاك كتقول واخا انا غادي نصيفط لك واحد الايميل داكوغ وتقدر تجاوبني عليه المهم هو انك تخلي شي حاجه رابطك به يا اما كناخذ لابيل ديالي باش غادي نرجع نعيط او لا الميتينغ ديالي باش غادي نمشي او لا ان ايميل باش ملي كنرجع نعيط له المره الجايه كنقول له صيفط واحد الايميل وبغيت فولو اب عليه فوالا داكوغ دونك ديك الساعه كتكون بديتي الحوار صافي لقيتي كيفاش تبدا الحوار D'accord, donc c'est une question vous êtes trop cher. Okay, non, une autre, j'ai pas le temps pour vous parler. J'ai pas le temps pour vous parler. Oui. سنتر واقعين في نفس السياق هو انه اوكي اسمح لي واش نقدر نعاود نعيط لك غدا الصباح باغ اكزومبل واش نقدر نعاود نعيط لك غدا الصباح مع الساعه الفلانيه كومسا باش كتخلي واحد يعني ما بحال كنقولوا كتقتل الهضره معاه تكون عارف راسك شنو النكست ستيب معاه الا هو ماشي انتريسي صافي ما تضيعش وقتك وما تضيعلوش وقته سير الحاجه اخرى كاينه انا واحد لا كيسيون بون سي با اون كيسيون كاين واحد لا كاتيجوري ديال الناس ديال لي كليون كيقولوا دي المهم كيعجبو لو برودوي كيجي كيدوي معاك ولكن كيقول لك عمرني ما شريت اون لين داكور كيفاش غادي نتعامل مع السيد بالنسبه للناس اللي كيقول لك ما عمرني ما شريت اون لين يعني هو بالنسبه له سي اون اكسبيريونس جديده ياك دونك كتحاول تفهم بعدا كاينه منه شنو الحاجه اللي خلاته مثلا ما يشريش اون لين ما يجربهاش قبل داكوغ ربما كاين شي حاجه سمع دي زيكسبيريونس ديال الناس اخرين ولا هذا داكشي علاش لا بيرسون نا جامي اوزي انها تجرب الشراء اون لين اي ابري كتجي انت وشطارتك كوم سيلز بيرسون انك تقنعها باش انها تجرب بوكو با هي هذه الفرصه ديالك باش انك تجرب وتبدا تعطي واحد لي يعني كيف ما كنقولوا دي زانفورماسيون اللي يوضح بانه الا شريتي اون لين بوتيتر انه احسن لك من المشرى العادي وبانه نورمال الا شريتي اون لين شنو هما لي زافونتاج ديالو دونك هذوك لي زافونتاج انايا كسيلز بيرسون خاصني نخدم عليهم هذوك هما السيلين بوينتس ديالي عرفتي بالعكس الناس دابا راه ولاو كيشريو اون لين باسكو كلشي ولا ساهل ودابا ما بقاش يعني شحال هذه كان الانسان داكشي ريسكي مي دابا سي سيكوريزي وتقدري يعجبك وتبقى دائما تشري اون لين وهذه فرصه باش انك تجرب معنا اي فوالا اي من هنا كتخلي لا بيرسون انها تقتنع باش انها تجرب داكور نمشيو نشوفوا اوتر كيسيون هنا غادي نعطيك اون كونتر كيسيون كاين الناس اللي عمرهم ما شراو اون لين وكاينين الناس اللي ديجا شراو اون لين وكانت عندهم اون موفيز اكسبيريونس ولكن شاف عندك لو برودوي وقال لك بلي راه عاودي ديجا شريت اون لين ولكن كانت عندي اون موفيز اكسبيريونس كيفاش غادي ندير مع هذا السيد وهما اللي كيجيو هو لو برودوي يعجبو فهمتي كيجي كيدوي معاك مزيان اونفان كيقول لك فوالا راه عجبني لو برودوي ولكن كانت ديجا عندي اون موفيز اكسبيريونس مع une autre boutique en ligne كيفاش غادي نتعامل مع déjà le fait que هو la personne اللي جات اللي ابروتشاتك c'est-à-dire que راه كاين واحد الانترست داكوغ الا كانت انا كشخص جربت واحد لو برودوي ودزت من اون موفيز اكسبيريونس وما بقاش عاجبني راه ما غاديش نعاود نسول فيه في مره لكن مادام انني جيت وهضرت معاك يعني انه راه باغي نجربو غير وكان يعني كاين واحد تخوف منه داكوغ دونك هنا نتايا
معرفتك المنافسين ديالك والبرودوي ديالهم وهذا وعارف شنو الحاجات اللي عندهم لي فيبلس ديالهم وانت عارف بان هذوك لي فيبلس ما كاينينش عندك من هنا كتحاول تقنع اول حاجه تحاول تفهم منين تخدم البرودوي بطريقه غير مباشره تحاول تفهم شنو الحاجه اللي شنو هاد الاكسبيريونس هاد لا موفيز اكسبيريونس بحالاش بالضبط شنو وقع يعني تحاول تفهم شنو الحاجه اللي ما عجباتكش بالضبط في البرودوي غادي يقول لك واش لو بري ديالو ولا واش لو برودوي لوي ميم الا كان البرودوي لوي ميم شنو الحاجه اللي ما عجبتكش في البرودوي ربما كان فيه واحد الديفو ولا هذا اللي انت ما كاينش في البرودوي ديالك داكوغ دونك من هنا كتحاول توضح بانه انت مختلف على الاخرين باش تبين راسك انت مختلف علاش غادي تلعب على لي بوين فور ديالك اللي انت عارفهم ديجا كاينين عندك في البرودوي ديالك دونك غتركز على دوك لي بوين فور وغادي تستعملهم باش تقنع لا بيرسون بانه ليكسبيريونس معاك انت فا ايتر ديفيرونت على ليكسبيريونس اللي دازت منها هنا انا غادي نشارك معك واحد كنت واحد لا سوسيتي خدمت معاهم كانت حتى هي شركه كبيره يعني عالميه والابروتش اللي كانوا كيخدموا بها في لي فونت في لي ميتينغ ديالهم ملي كي باغ اكزومبل كياخذوا هذا لي رونديفو مع لي كليون ملي كيمشيو لعند الكليون يقولوا لنا ها كيفاش غادي نابروتشيها دونك ملي تنجلس انا مع العامل ماشي تنحاول نفهم مثلا ماشي مثلا غادي نبقى عاد كنبحث ولا تنجي تنجلس تنقول له اوكي علاش بغيتينا نجيو عندك اليوم من الاول اوكي علاش عيطتي لنا حنايا عيطنا لك بوغ بروندر ان ميتينغ علاش وافقتي تردي لي علاش وافقتي انك تشوفنا اوكي انا وافقت نشوفكم لانه عجبني البرودوي ديالكم او لا لانه انايا كناخذ هذا البرودوي من عند حد اخر وعندي فيه هذه المشاكل او لا سي واحد السؤال اللي كيخلي الكليون يعطيك كلشي من الاول فوالا دونك هذه كانت باغمي لي تكنيك زوينين اللي انا تعلمتهم في خلال المسار ديالي في لي فونت كنستعملها حتى انايا كنستعملها في هذا في لي ميتينغ ديالي بارك الله وي دونك تقريبا لي كيستيون تقريبا هادو هما لي كيستيون كاملين كاينه اون ديرنيير كيستيون جو بونس نساليو بها هي Je pense déjà de la qu'est-ce qu'il faut faire après un appel téléphonique avec le client. Donc là فاش كندويو مع الكليون شنو خصنا نديرو من بعد ندوي على شنو نتعملوا فيه دابا ملي كنسالي ان ابل تليفونيك مع الكليون ديجا راه انا قبل ما ساليت راه حددت شنو هو النكست ستيب او شنو هي لاكسيون اللي غادي تجي من بعد داكور دونك على حسب شنو هي ديك لاكسيون اللي غادي تجي من بعد كنخدم انايا الا انايا كنت درت بانه غادي نعاود نعيط ليه في التليفون دونك كيخصني ندخلها عندي في الكالندريه ديالي باش ما ننساش فوالا ثاني حاجه خاصني ندخل المعلومات عندي في الاكسل شيت ديالي اون ميم طون خاصني نكون عارف هذوك كيف ما قلت لك قبيله كل واحد يقدر يحط اسميات مختلفه للستيجز ديال البروسيس ديالو فوالا الا انايا مثلا هاد الكليون يعني اجتماع عندي تحدد كنبدل الستاتيو ديالي في الاكسل شيت باش كنبقى عارف وما نقولش حتى الغدا وعاد نبدل لا خاصني داكشي سور بلاص كل كليون سور بلاص داك المعلومات خاصهم يدخلوا في الاكسل شيت داكور اي بيان سور الا كان عندي شي ايميل خاصني نصيفطو له اولا شي دوكيومونطاسيون طلب مني نصيفطها له خاصها دار داك الساعه سور بلاص ما نعطلهاش باش ما ننساش فوالا دونك معظم الوقت كيكون ان ايميل بور كونفيرمي داكشي اللي حنايا اتفقنا عليه شنو اخر فوالا دونك هادشي اللي كاين هو انه المكالمه ديالي نوثقها في لي دوكيومون ديالي وإلا كان عندي شي اكسيون افير من بعد خاصني نديرها تو دو سويت باش ما ننساهاش دونك ميرسي كوتش دونك نحلوا شويه على لي كيستيون pour être un salesperson ou un commercial
شنو هو لو بروفيل دان كوميرسيال شنو خصو يعني ان بون كوميرسيال كيفاش كيكون نورمال لو بروفيل اوكي الوغ ان بون كوميرسيال غادي قبل ما نقول كيفاش يكون ان بون كوميرسيال لو دومين ديال لي فونت معظم الناس كيحسبوا بانه ساهل ديرو داكوغ اي واحد كيقول لك نقدر نبيع ياك ولكن تقدر تبيع الا كان نيد الا كان الانسان محتاج هذاك لو برودوي ولكن صعيب انك تبيع وداك الانسان ما محتاجوش ماشي ما محتاجوش في مره يعني يقدر ياخذه ولكن هاد الساعه ما محتاجوش دونك الشطاره ديال السيلز بيرسون كتجي في انك تخلي داك لا بيرسون تاخذ داك لو برودوي داك الساعه وما تاخذوش من عند حد اخر داكوغ الوغ باش تقدر دير هادشي اول حاجه خاصك تكون خطير في بناء العلاقات مع الناس دونك لو ريلاسيونيل سي تري امبورطون داكشي علاش ما خاصكش تقلق الى الواحد ما خداش من عندك من المره الاولى لانه الا ما خداش من عندك دابا ولكن بنيتي معاه علاقه مزيانه غادي يرجع ياخذ من عندك المره الجايه وغيبقى ياخذ معاك ديما ما غيبدلكش داكوغ ثاني حاجه ما خاصكش تكون كتكذب هادي سي كونتريرمون ا سو كي زعما كاين معروف على السيلز بيبل هو انهم كذابين ما خاصكش تكون كتكذب لا بيضاء شي لا الا كذبتي كتضر الصوره ديالك حيت حنا دائما كنهضروا على بناء علاقات مع الناس داكوغ الكذوب ضد بناء العلاقات كيهرسوا الكلابات في جميع انواع العلاقات سورتو مع ناس اللي هما عارفين راسهم غادي يحطوا الفلوس باش ياخذوا داك البرودوي ولا سيرفيس وانت كذبتي عليهم والكذوب يقدر يكون مثلا في الديليفري تايم مثلا الوقت اللي انت غادي دير لهم اللي غيستلموا فيه البضاعه ديالهم او السيرفيس ديالهم يقدر يكون في البرودوي اللي ما غش في البرودوي يقدر يكون في معلومات مغلوطه كتعطيها او مثلا شي بروبليم وقع وكتحولوا انه الكليون اللي غلط ماشي انا باش ما تبانش انت قدام المدير ديالك بانك غلط هادشي كلشي بزاف ديال الحوايج الكذوب فيه بزاف ديال الانواع داكو دونك هادشي كلشي ما خاصوش يكون الكذوب الا كذبتي على العامل ديالك هرستي العلاقه بينك وبينه دونك خاصك تكون انسان كتبني علاقات مزيان ما خاصكش تكون كتكذب خاص يكون عندك نفس طويل عريض يخليك انك عندك داك القدره انك تعيط للناس ولا قطعوا عليك ولا عايروك ولا رجتاوك وما بغاوش يهضروا معاك تقبلها بروح رياضيه لانه هادشي كيوقع بزاف تقدر انسان تكون خديتي معاه الرونديفو ومشيتي ويقول لك لا ما غاديش نشوفك وترجع في حالك ما خاصكش تعصب ما خاصكش تدابز ما خاصكش تقلق لانه ما غاديش ينفعك داكشي اللي كاين دونك فوالا بناء العلاقات الكذوب ما يكون عندك نفس طويل ويكون عندك الكاريزما سيلز بيرسون ومني كنهضروا على الكاريزما كنهضروا حتى على انت كسيلز بيرسون يعني لا بيرسوناليتي ديالك تكون يعني قادره على داك لو طرافاي ديال السيلز وما تكونش كتاثر بالحاجات اللي كيوقعوا لك ثاني حاجه كنهضروا على البريزونطاسيون يعني ديالك انت ليجيان كنهضروا على كاع هادشي اللي عنده علاقه بالمظهر الخارجي فوالا اي خاصك تكون ان تري بون كومونيكاتور تكون كتعرف تهضر داكوغ لا كومونيكاسيون اي تري امبورطون علاش لانه الا ما كنتيش كتعرف تهضر غتصدق كلشي في الصيف سمعنا نسول الكوتش الكوتي ديال الكومونيكاسيون بيرسونيلمون كاين بزاف ديال الناس اللي عندهم لو كوتي ناقص واش يقدروا يتعلموا ولا لا سي ان تروك كون بو ابروندر او با بيان سور لانه كتطور راسك فيه كتولي كتقرا على كيفاش خاصني نكومونيكي شنو الحاجات اللي نديرها شنو الحاجات اللي ما نديرهاش شنو الحاجات اللي نقولها شنو الحاجات اللي ما نقولهاش كيفاش خاصني يكون هذاك يعني بحال قلتي الاي كونتاكت ولا يديا كيفاش خاصهم يخدموا ولا البادي ديالي ماشي انا جالس مع العامل وجالس مهبط كتافي ومعوبس وما كنضحكش هادشي كلشي سيدخل في ليماج ديالك سيدخل في ليماج بيرسونيل ديالك نتايا لانه خاص تعرف بانه
اون بيرسون اللي كدير لي فونت كيخصها تبني واحد ليماج بيرسونال اللي كنقولوا حنا البيرسونال اللي كنقولوا البراندين ديالك كتولي عندك بحال قلتي الناس كيتعاملوا معاك انت كبراند كيتعاملوا معاك انت قبل ما يتعاملوا مع اسم الشركه اللي انت فيها داكوغ دونك هذا البيرسونال براندين منين كيجي من هاد الحاجات كلها اللي كتبنيها بوغ باش نرجعوا لا كومونيكاسيون كيخصك تعلمها كيخصك تقري راسك دير دي فورماسيون تعلم كيفاش تهضر كيفاش تحرك كيفاش غادي نرجع لك انا لواحد الحاجه هو انه انا في الاول فاش يلاه بديت كيف ما قلت لك انا كنت في سبلاي تشين داكوغ ديجا انا كوم بيرسون كيفاش كنت شحال هادي جيت كومبليتمون يعني مختلفه على دابا اي سبلاي تشين سي ان دومين اللي شنو كدير انت كتكون جالس في المكتب ديالك كتعامل مع يعني لي زاشا اي سبلاي تشين كتعامل مع اكثر شيء لي فورنيسور ولا هذا مي ما كتخرجش ما كاينش داك الكونتاكت مع الناس برا هذا داكوغ دونك ديجا انا مني بديت في لي فونت ملي مشيت للامارات اول حاجه بلاد جديده بالنسبه ليا حتى شي واحد كنت مازال جون داك لاج ديك الساعه مازال باقي جون على هكا باقي جون ثالث حاجه هو انني كنت كنحشم بحكم انني كيفاش تربيت وهذا ما نقدرش نهضر مع شي حد ما نقدرش نخلي داك الاي كونتاكت مع لا بيرسون اللي كنهضر معاها ما نقدرش نتناقش بزاف في المواضيع وهذا لانني دائما عندي داك الخجل ديال انني نكمل النقاش هادشي كلشي اذا كان عندك في السيلز ما عمرك ما غتبيع داكوغ دونك في الاول كنعقل الميتينغز ديالي الاولين كنت ملي كنمشي لشي اجتماع كنبقى جالسه في الكرسي في القنت ديال الكرسي جالسه باش نهضر لك على لا كومونيكاسيون شحال هي امبورطون كنكون جالسه في القنت ديال الكرسي غير كنستقبل غير كناخذ المعلومات وخاصني غير امتاش نسالي داك الميتينغ ديالي ونوض نمشي في حالي صافي فوالا كنشرح ها شنو عندي ها هما لي بري ها شنو كنديروا صافي خاصني نوض نمشي في حالي مي ابري مع الاحتكاك مع لي كليون مع والبراكتيس لقيت بانه داكشي راه الا بقيتي غادا بحال هكذا كاينه لا راه ما يمكنش خاصك تخدم على البادي لانجويج ديالك تخدم على الكوميونيكيشن سكيلز ديالك دونك بديت كنخدم على هذا لو كوتي هذا الناس اللي هما في لي فونت يا ريت لو انهم يقراو الحاجات اللي عندهم علاقه بلا كومونيكاسيون لا بي ان ال كيفاش تفهم الشخص غير من الحركات ديالو من العينين كيفاش يتحركوا البادي لانجويج كلها سي تري امبورطون فين كينفعك في لا نيغوسياسيون ملي كتكون كتنيغوسي مع العميل ديالك وهذا الشيء حنا كنهضروا على الناس اللي هما الكونتاكت فيزيك اللي كيكون مع لي كليون ماشي على التليفون باغ كونطخ الناس اللي هما في التليفون الكوميونيكيشن سكيلز حتى هي مهمه ملي كنجيو نهضروا على الصوت ملي كنجيو نهضروا على النبره ديال الصوت على الطريقه كيفاش تهضر الكلام اللي خاصك تقول ما يمكنلكش تهضر مع عامل وانت ناعس في التليفون ياك ما يمكنلكش تهضر وانت الصوت ديالك تيترعد كنتي بكيتي قبل ولا مثلا كتهضر وانت تضحك ولا كتهضر وانت كتنضغ شي حاجه هادو راهم شي حاجات اللي هما بسيطين والناس ما تيردوا لهمش البال ولكن مقلقه جدا وكتخسر العلاقه مع العامل دونك باش تكون سيلز بيرسون مزيان خاص يكون عندك هاد العناصر هذه كلها باش تقدر تعطي في لا كارير ديال لي فونت بارك الله عليك كوتش الله يبارك فيك كما شفتوا لا كوتش يعني ما خلات علينا والو تقريبا جاوبت على كاع لي كيسيون عطاتنا بزاف من الاكسبيريونس ديالها كنشكرك بزاف اول حاجه على القبول تاعو ديالك كنعاود نشكرك وكنشكرك بلوس على الكم الهائل ديال لي زانفورماسيون اللي بارطاجيتي معنا اخر كلمه كوتش الوغ اخر كلمه هي كاين واحد لا فورماسيون اللي انايا جي لانسي لو 12 et le 13 janvier اللي هي l'art de vendre فن البيع دونك هاد لا فورماسيون هادي انا شنو كندير شنو فيها كل شيء اللي كتحتاجو باش تولي ان بون فوندور اي واحد كيبيع ان برودوي ولا ان سيرفيس محتاج انه يعرف هاد المعلومات اللي غادي تكون في لا فورماسيون باش يقدر يبيع
هادشي كلشي اللي ناقشناه اليوم في هذا الجلسه داخل في لا فورماسيون. يعني كاينين هاد المعلومات الناس اللي بغاو يعرفوا اكثر عليهم مرحبا بهم في هاد لا فورماسيون. غادي تكون ان شاء الله في كازا le 12 et le 13 janvier, et pour avoir plus d'informations sur la page Facebook ديالي غادي نلوح لو لين ديال ليفينمون ديالك. نتمنى انكم تحضروا لهذا ليفينمون، سي تري انتريسون حيت انا كنظن لا فونت هو لاكس لو بلوز امبورطون في ان بيزنس، هو اللي كيدخل فلوس جو بونس. دونك الا قدرتوا تحضروا غادي تلقاو لو لين في لا ديسكريبسيون تحت في لاشين يوتيوب ديالي. كوتش ميرسي بوكو، شكرا بزاف على الوقت اللي عطيتينا، شكرا بزاف على لي زانفورماسيون، كنتمنوا لك النجاح وكونتينياسيون في المسيره ديالك. شكرا حتى انت، كنتمنى لك التوفيق ما شاء الله عليك. يعني انا باش تعرفوا واحد القضيه كونتاكت كيفاش تلاقيت مع لا كوتش، بانت لي درت اون ريشيرش، بانت لي سور فيسبوك، جو لوي انفوي ان ميساج اوتوماتيكمون il a dit ok let's do this. يعني سيتي وكنشكرك بزاف، بارك الله فيك. ان شاء الله شكرا جزيلا، شكرا ان شاء الله. شكرا اون دانيير، شكرا لكم شكرا حيت جيتيو من اكادير حتى لعندنا. فرحانه بزاف لانه كاين ناس اللي تبارك الله اللي كيخدموا، اللي باغيين يوصلوا، اللي عندهم اهداف. فرحت لانني تعرفت عليكم، وان شاء الله تعالى المزيد ان شاء الله من العطاء والخير ان شاء الله في مسيرتكم ان شاء الله. دونك هذا ما كان في هذا الفيديو، كان معكم مروان يقرأ زاد كوتش فاطمه الزهراء. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.